الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأت المرأة المطلقة الحرباء علامة على تعرضها للغدر والخيانة من قبل شخص خبيث متربص بها فعليها الحذر، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أنها تهرب من الحرباء في المنام علامة أنها تهرب من المشاكل والأزمات في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت البنت العزباء أمامها حرباء علامة أن هناك شخصا يريد أن يوقع بهذه البنت في الخطيئة فعليها الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه في عمله وتعرض لهجوم الحرباء علامة على من يريد أن يؤذيه في هذا العمل فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأت البنت العزباء أن الحرباء تهجم عليها علامة على مشاحنات وخلافات كثيرة مع أهلها هذه الأيام، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت البنت العزباء الحرباء في المنام علامة على صديق مخادع يخدعها كثيرا في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه قتل الحرباء الخضراء علامة على ضياع الفرص الثمينة في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص الحرباء الصفراء علامة على الحسد والغيرة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يجري من الحرباء علامة أنه يجري ويهرب من المشاكل في الحياة، والله أعلى وأعلم. وقيل أكل الحرباء الصفراء علامة على أن صاحب الرؤيا يريد أن يعمل بأعمال السحر والعياذ بالله هذه الأيام، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن حرباء زرقاء هجمت عليه في المنام علامة أنه سوف يتعرض من أشخاص منافقين للغدر والخيانة هذه الأيام فعليه الحذر، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه قتل الحرباء الزرقاء علامة على التخلص من الأحزان والهموم في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. الهروب من الحرباء الزرقاء علامة على الهروب على مشاكل كانت تقع على صاحب الرؤيا هذه الأيام، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أن الحرباء والثعبان يقتتلان في المنام علامة أن هناك اثنين ظالمين سلطهم الله بعضهم على بعض ليخلص بعض من بعض، والله عز وجل أعلى وأعلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطايا وإن كانت مثل زبد البحر. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي، ومن قالها حين يمسي لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. الحديث رواه الإمام الترمذي والنسائي وأبو داود وهو صحيح.